السلام عليكم. واش عمرك جلستي مع راسك وقلتي شنو خاصني بالضبط باش نعيش مرتاح؟ ماشي نعيش وخلاص، نعيش مرتاح بلا صداع، بلا ما نحسب كل درهم، بلا ما نفكر واش نوصل لنهاية الشهر ولا لا. حاليا المعيشة غلات، كل نهار كيطلع شي حاجة جديدة، الكرا طالع والماكله غلات، وحتى الطوبيس والمازوت ما خلاوناش نتنفسوا. شنو كنحتاجو حنا في حياتنا اليومية؟ غير سكن نقي وامن، ماكله صحية، تنقل مريح، صحة وعلاج الى مرضنا، وفوق هادشي شوية ديال الترفيه والراحة النفسية. باش تجمع هاد الحاجات خاصك على الاقل 5000 درهم في الشهر الا كنتي بوحدك، وكثر من 8000 درهم الا بغيتي دير شوية ديال الادخار او تعيش فعلا براحة. ولكن الواقع كيقول حاجة اخرى، كاين اللي خدام ب 2500 درهم وعايش، وكاين اللي كيشد 9000 درهم ومازال كيشكي من المصاريف. والحقيقة ان الراحة ماشي في المبلغ، الراحة في كيفاش نسيروا داكشي اللي عندنا. ولكن اللي نتفقوا عليه ان حتى حد ما يقدر يعيش مرتاح الا المعيشة كلها ضغط وتفكير. قول لي انت شحال خاصك باش تعيش مرتاح، وشنو الحاجة اللي كتاكل لك الميزانية كل شهر؟